السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. كنشكركم من القلب بزاف على ال support ديالكم وعلى التفاعلات ديالكم في الفيديوهات السابقة، وكنتمنى من اللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل داك زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وما تبخلوش علينا بدوك les commentaires الرائعة وحتى les لايكاتكم، راه حنا محتاجينهم. ما نطولش عليكم، اليوم غادي نشارك معكم الجديد والقديم في العروض وهميزات ديال بيم. كيف ما كتعرفوا قناتي راه كنحط لكم فيها العروض السابقة واللي قبل من السابقة وحتى الجديدة، حتى هي كنبارطاجيها معكم باش اللي ما لقاش شي article في شي بيم، وكنبارطاجي معكم حتى بيم فين كاين باش اللي محتاج شي حاجة كيمشي وكياخذها. بزاف ديال الناس شكروني على هاد القضية هادي. كنقلب لكم على الهميزات كاملين اللي باقين وكنصورهم وكنحطهم لكم. ما غاديش نطول عليكم، وكيف العادة ما تنساوش فضلا وليس امرا منكم اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. كيف ما كتشوفوا معايا هاد les survêts هادو، راه صراحة انا البنات قلبتهم وال qualité ديالهم رائعة والثوب ديالهم زوين البنات. البنيتات الصغار، فيها les couleurs واعرين، كاين الابيض، كاين الخزي، كاين الكرونه، فيها قبيه من الفوق وفيها السروال. كيف كتشوفوا اللوينات اللي قلت لكم، وحتى ال qualité ديال الثوب واللوينات رائعين البنات. كاين الباج، كاين الموف، الكرونه، هاد الخزي وحتى الابيض. كيف كتشوفوا معايا اللوينات ها هما راه باقيين disponibles والكميه كثيرة البنات. وحتى هاد السريولات البنات ديال الثوب رائعين وخطيرين البنات، في الملمس ديالهم، حتى هو اللوينات والعدد موجود ما شاء الله. هنا غادي نشارك معكم باقا هاد الجميلة هادي اللي محتاجه اولا طنجره، حتى هي من الجرانيت، راه باقا العدد كبير وفيها الحجم 26 سنتيمتر. صراحة البنات حتى هي مزيونه. هنا هاد les bols هادو حتى هما باقيين disponibles كيف كتشوفوا معايا، راه فيها العدد ما شاء الله. هاد بيم هذا راه لقيت فيه ما شاء الله جميع الهميزات، وغنصورهم لكم كاملين، غنحطهم لكم على جوج فيديوهات لانه الفيديوهات طوال ما شاء الله. هادو اللي فيها جوج بلاطوات، واحد كبير وواحد صغير، كيف كتشوفوا معايا فيه العدد حتى هو باقا فيه الكمية اللي كان عليه اقبال كبير. هنا غادي نشوفوا هاد المحفظة ديال lunch box، فيها في ال rose، كاينه ديال البنيتات وديال الوليدات، حتى هي باقا disponible وفيها العدد ما شاء الله. اللي مهتم بها راه غادي يلقاها. العنوان غنخليه لكم في اخر la vidéo كيف كتشوفوا معايا. صراحة عمليا على قبل الوليدات الصغيورين. وحتى هاد السليلات ديال الخبز البنات هما باقي متوفرين في الكحل وفي البيض، واللون ديال السليلات في ال doré كيف كتشوفوا معايا. هما شوية تكرفسوا مع قوة التقلاب. وحتى هاد السوبيرات الرائعين لقاو اقبال في العروض اللي فاتت، متوسطه والصغيرة والكبيرة، حتى هما disponibles البنات. فيهم هاد جوج تلوينات ما شاء الله، حتى هما فيهم العدد وباقي ما شاء الله فيها كمية كبيرة. حتى الصنيدلات اللي كانت جابتها في العروض السابقة باقيين هاد جوج لوينات وفيها كمية غير قليله البنات كيف كتشوفوا معايا. وهنا هاد الالعاب اولا شي حاجة ديال الوليدات اللي كيرسموا بهم العجين، حتى هي باقا عندنا disponible. هنا غادي نشارك معكم البواطه الكبيرة، انا صورنا غير الصغار وال moyen. هنا الحجم الكبير البنات باقي disponible كيف كتشوفوا معايا. هنا هاد معطر على شكل قطيطه، حتى هو كاين البنات disponible كيف ما تتشوفوا معايا. وهاد القريعات الزجاج البنات رائعين، راهم باقيين، كاين غير في هاد الحجم هذا، ما بقاش الحجم كبير ومتوسط، كاين غير الحجم الصغير باقا فيه الكمية ما شاء الله. وكيف كتشوفوا معايا هاد ال boîte ديال الماكلة او ال lunch box ديال الناس الكبار او حتى الوليدات الصغار، باقا فيها كمية محدودة يعني قليله، ما بقاتش منها بزاف، لا ورائعة البنات زعما عملية. كيف ما كتشوفوا معايا هاد المنظم هذا جوج في واحد ديال la voiture. هنا كاينين هاد القريعات ديال الماء حتى هما disponibles باقيين. هنا هاد العروض قدام حاطينهم في هاد البلاصة هادي. هاد المكبر ديال الصوت حتى هو disponible. كيف كتشوفوا معايا هاد القريعات وهاد الكويسات الشميعات. كي كنشوفوا هاد المصباح اللي هو الديكور ديالو رائع وعملي، حتى هو باقيين فيه غير هاد جوج كميات. هاد les bols هادو راه كنسحبوهم حنا كبار في الصور وداكشي، ولكن راه غير الحجم ديالها صغيور. كيف كتشوفوا معايا هاد الجهة هادي حاطين فيها العروض اللي كانت قبل. كيف كتشوفوا معايا هاد الجبيبنات، كل حاجة ها هو الثمن ديالها مكتوب. وهاد القريعات الرائعين منظمات ديال اي حاجة بغيتو ديروهم فيها حتى هو disponible باقا الكمية. هاد الطبيصلات هادو البنات اللي كانوا داروا ضجه، ها انتم كتشوفوا فيهم باقي فيهم الكمية. هنا التيشيرت ديال الرياضة فيهم الالوان البنات، صراحة ال qualité ديالهم زوينة وحتى les couleurs خطيرين. كاين هاد اللون هذا، كاين هاد الخضيضر هذا كيف كتشوفوا معايا. حتى دوك الزياتات البنات راه باقي فيهم الكمية كي كتشوفوا. هاد العصاره الرائعة صراحة زوينة البنات، حتى هي باقي فيها كمية كبيرة، فيها جوج ديال اللوينات، هاد اللون واللون الخزي كيف كتشوفوا معايا. والتيشيرت هذا لقيت هاد اللوين حتى هو قلت نصورو معاكم كيف كتشوفوا، فيه XL taille XL. وهاد الطبيصلات اللي رائعين ما خلاوش ديال العقل البنات، فيهم اشكال واحجام حتى هما غنصورهم بارطاجيهم معكم. كاين هاد الديكور هذا، كاين هاد القريعه ديال الماء حتى هي باقا disponible كيف كتشوفوا فيها الكمية والثمن ديالها راه عليها. هاد الديكور هذا حتى هو كيف كتشوفوا هادو ديال الفران، تقدروا ديروهم في الفران، تقدروا تحطوهم salade فوق الطبلة. شو الكمية اللي فيهم، الثمن ديالهم 74، كاين 54. هذا الحجم ديالو 21. كي كتشوفوا الديكور والزخرفه اللي فيه رائعة البنات، فيهم الاحجام. هنا ديك آلة ديال صنع الفشار كي كتشوفوا معايا فيها بقاو جوج شبكيات، الثمن ديالها 149 درهم كيف كتشوفوا في الاسود اللون ديالها، اللي مهتم بها راها موجودة. هاد les bols هادو الحجم الكبير كيف كتشوفوا معايا حتى هما باقيين disponibles، الثمن ديالهم 14 درهم. والصغار حتى هما كاينين. هنا المواد ديال التنظيف غتشوفوا معايا، كاين هنا جيف هذا رائع البنات، هذا الفرن البنات صراحة ما نعاودش لكم ملي كترشوا على الفرن بلا ما تسنيه شحال ديك الساعة، حك رش ومسح. جابوا فيها الديكور هذا وفي هذا في الجديد ديال هاد الجيف هذا كيف كتشوفوا راه كريمي ورائع البنات للفرن صراحة، كنحط الفرن الحمام جليج كلشي تيخرج. عاوتاني رجعوا ال promotion في هاد ال produit هذا ديال اللي كيسرح الواد الحار في الحمام اولا لافابو اولا في الدوش كيف كتشوفوا معايا. نعطيكم النعت هذا البنات، بيم اللي كاين في مديونه جهة المؤسسة مدرسه خاصة ديال المثلات، فيها جميع العروض، فيها جميع اللي غتحتاجوها غتلقاو. انا راه الفيديو جا طويل قسمته لكم على جوج، هنا غنوريكم هاد العروض وفي la vidéo الثاني ان شاء الله غنزل لكم العروض اللي باقا. كيف ما قلت لكم اي واحد احتاج شي article ولا شي حاجة راه غتلقاو في هاد البيم هذا ما شاء الله راه عامر، وما قديتش نصور كل شيء، قلت غنصور دابا وغنرجع من بعد ان شاء الله نكمل لكم فيه العروض. كيف ما كتشوفوا معايا هاد les produits الجداد هادو من ماركة ديال سينور، حتى هو هذا صابون كيف كتشوفوا مايور بنكهه l'avocat، وهذا حتى هو جديد البنات، حتى هو ديال لافابو اللي كيسرح الواد الحار اولا لافابو تخنيق لكم، اللي كيبقى الثمن 24 درهم و90 فرانك كيف كتشوفوا. وحتى هادو البنات راه باقي فيهم العروض كيف ما تتشوفوا معايا، جوج في واحد، واحد ديال الفرن والاخر راه كنسرحو.